وكان أكثر دعاء النبي صلى الله عليه وسلم هو قوله: اللهم مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. ونحن الواحد منا ممكن يمر عليه أسبوع ما قال هالدعاء هذا. فإذا كان الصادق المصدوق الطاهر المطهر صلى الله عليه وسلم الذي غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر يلهج دائما: اللهم مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، فإن أحدنا أعظم حاجة إلى هذا الدعاء، فهو من الأدعية التي ينبغي أن تتمسك بها في كثرة اللهج والترداد لها حتى يميتك الله عز وجل على الإسلام. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحيينا وإياكم على الإسلام والسنة، وأن يتوفانا على الإسلام والسنة.